خلص ما بدها شي، نحن بخير، نحن بخير، كل العالم بخير، بس بيوت ما في. دمشق، شارع الربوة. 28/12، 29 ربيع الأول.